السلام عليكم ورحمة الله أصدقائي المشاهدين أحبتي المتابعين في كل مكان. أهلا بكم في قناتكم قناة غير جوك معي. طبعا فيديونا اليوم يتكلم عن موقع من أفضل المواقع للفيديوهات المجانية اللي هي بدون حقوق ملكية، بحيث أنك تدعم بها مشروعك، أي مشروع كان على أي صفحة عندك. نزل الفيديو هذا ما يقولكش عليه أي حقوق ملكية، مجاني 100%. هذه المواقع مخصصة لهذه الفيديوهات. طبعا أنا نزلت فيديو سابق اللي هو يظهر أمامك الآن، تكلم عن اثنين من أفضل المواقع للفيديوهات المجانية وحكيت عنهم بالتفصيل، وموقعين مفيدين جدا. ولكن اكتشفت أيضا موقع جديد به جميع الفيديوهات. أي فيديو أنت تحتاجه حتجده في الموقع هذا. أي فيديو يخطر في بالك تكتب أنت عشان تبي حيطلع لك الفيديو ونزله في مشروعك وأنت مطمن 100%. اللي هو نجي ندخل على المتصفح متاعي، نكتب بيكسل، اسم الموقع بيكسل. حنسيب لك الرابط متاعه لوطة ظهر معي اللي هو نحن نشوف فيه. هذا اول واحد امامي، نضغط عليه. الموقع طبعا صفحته كيف ما نحن نشوف فيها بالشكل هذا اللي هو بيكسل دوت كوم. حنسيب لك الرابط في الوصف لوطة او في التعليقات، حتجده في اي مكان. هنا هو سهل جدا، تكتب البيكسل حيظهر لك الموقع. تكتبها حتى بالعربي في الجوجل حيظهر لك ايضا هذا الموقع اللي هو شكله بالشكل هذا. هو علامته هنا. تكتب اللي انت تبيها، تكتب مثلا الحاجة اللي انت تبيها. الاكسبلور هذه اللي هو انت تختار شن تبي صور، تبي الفيديوهات المجانية، تبي الصوتيات، اي شيء. طبعا نحن نبو الفيديو. تكتب له في البحث هنا الفيديو اللي انت تبيه. طبعا كان نجي نكتب انا بالعربي هنا مثلا نبي فيديوهات تتحدث عن السفر، وندير بحث. مش حيظهر لي يقول لي ان الكلمة هذه ما طلعتش عندي. انا بدي ايش ندير في اللحظة. طبعا الشرح اللي انا اشرح فيه هذا يمشي مع الموبايل ومع اللابتوب، يعني هو واحد نفس الطريقة. تجي من الموبايل تكتب بيكسل وحيظهر لك الموقع اللي احنا نشوفه فيه امامنا. تدخل على مترجم جوجل، اذا كان متصفح على اللابتوب تكتب مترجم جوجل حيظهر معك. اذا كان انت على الموبايل تنزله في تطبيق اسمه مترجم جوجل، حتى هو تنزله، او اي مترجم كان، او انت تكتب تعرف تكتب بالانجليزي اي حاجة اللي هي سفر. انا كتبت سفر هنا طلع لي اللي هي ترافل، هذه ناخذها نسق ونرد بيها على الموقع. اذا كان انت عندك لغة انجليزية تكتب على طول، ما عندكش تاخذ المترجم وترد وتدير له بحث. الظاهر معي فيديوهات مثل ما نحن نشوفه في امامنا هنا، اللي هي الفيديوهات. اي فيديو انت تحتاجه، اي فيديو يخطر عليك، هذه كلها مجانية. اي فيديو امامك الان هذا مجاني. طبعا الموقع هذا من افضل المواقع من حيث انه في عدد كثير من الفيديوهات، والمواقع اللي خرجت فيه. ولكن مرة تجي تكتب كلمة ما تلقاش، تكتب مثلا اي كلمة كانت ما تلقاش عليها فيديوهات، او تلقى فيديوهات قليلة. هنا اي فيديو تلقاه واي صيغة تريدها ومجموع عدد كثير جدا من الفيديوهات. اللي هو نحن نشوف فيها امامنا هذه كلها فيديوهات تتحدث عن هذا الموضوع. مثلا انا نبي الفيديو هذا، نضغط عليه اللي هو بيساعدني. مثلا انا نتكلم في الموضوع يساعدني، يجي الشخص هذا يمشي امامي، نضغط عليه وندير له فري داونلود اللي هي تنزيل. هاي نشوف فيها امامنا، نضغط عليها تنزيل. طبعا هو خلاص هيك حيصبح يتنزل معي. ها هو امامي هنا نزل معي الفيديو. طبعا نفس الخطوات تتبعهن سواء اذا كان على الموبايل او على اللابتوب، نفس هذه الخطوات ما فيش فرق. اللي هو هذا الفيديو الان اصبح عندي على الاستوديو، نقدر ناخذه ونحمله ونمنتج الفيديو اللي انا نبيه. وموقع سهل جدا، كل شيء امامك. مثلا نبي نجي نكتب على المترجم هنا، نغير كلمة، مثلا نبي مثلا لابتوب، ناخذها نسخ، نرجع بها على الموقع ونضغط لصق ونبحث. ظهر لي عدة اشخاص هم يستعملوا في اللابتوب. اي فيديو انا نبيته ونضغط عليه وندير له تنزيل ينزل معي عادي جدا. هذه بالنسبة للفيديوهات. مثلا انا نبي صور ما نبيش فيديو، نقدر ناخذه من الجوجل، ولكن انت حاول انك تبتعد عن الجوجل وعن هذه المواقع، لان تنزل فيديو مرات يجيك بعد فترة طويلة يقول لك هذا عليه حقوق ملكية، احذف الفيديو، فشغلك يروح كله هباء. ولكن دائما استخدم هذه المواقع هذه مخصصة مجانا لتأخذ منها الصور، تأخذ منها الفيديوهات. نجي هنا نضغط مثلا انا نبي صور، لا اريد الفيديو، نضغط على كلمة اكسبلور هذه ونضغط على كلمة صور.
شفت هذه ظهرت معي الآن، هذه كلها صور. تختار انت الصورة اللي انت تبيها وتضغط عليها وتنزلها عادي جدا، موقع مجاني ما فيش اي مشكلة. اللي وجه تكتب لها هنا اللابتوب وندير بحث، حيظهر معي لابتوب صور ليست فيديوهات. هذه الآن جميعها صور. الصورة اللي أنا نبيها عجبتني، نضغط على العلامة هذه وندير لها سيف، حتنزل تتحمل معي لو ضغطنا بروحها زي ما نشوفوا فيها احنا تحملت معي. طبعا في فيديوهات مرات انت تنزل فيديو تلقاه مثلا اذا كان هو بجودة عالية، مثلا انت منزله 4K او حاجة، حتلقاه مثلا 300 ميجا او 200 ميجا. اذا كان انت ما تعملش بلابتوب مخصص للمونتاج يتعبك انه يبقى مثلا، او تعمل تمنتج من الموبايل، مرات انه يسبب لك شويه عرقلات انه يكون 300 ميجا او حاجه وكثره الفيديوهات، فيسبب ضغط على الموبايل او على اللابتوب اللي هو يعني لابتوب مش عالي في المواصفات. ففي برنامج تضغط الفيديو انت اول ما تنزل الفيديو تبحث له انت كم ميجا، لقيتها مثلا 300 ميجا 200. اذا كان لقيتها اقل من 100 عادي، ولكن اذا كان لقيتها 200 300 او حاجه هكي، في برنامج اللي هو ظهر امامك هذا، برنامج سهل جدا، برنامج ضغط على الموبايل نفسه على اللابتوب، تكتب نفس الاسم تنزل على اللابتوب، حنسيب لك الرابط بتاعه لوطه. برنامج بالعربي واستخدامه سهل جدا. تدخل عليه تختار الفيديو اللي انت تبي تضغطه وتدخل الفيديو وتضغطه. وهذا كل شيء بالنسبه لموضوعنا اليوم في قناه غير جوك معنا، حتستفيد يعني حتستفيد. والسلام عليكم ورحمه الله.